السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعطيكم ألف عافية وين ما كنتم. معكم الدكتورة لبنى، طبيبة الأطفال وحديثي الولادة وأخصائية الرضاعة الطبيعية. اليوم موضوعنا حيكون عن أسباب الكحة في الأطفال، اللي كتير أطفالنا وكتير استشارات وكتير بيجينا أسئلة على هذا الموضوع واستفسارات من الأميات. الكحة يا جماعة من أكثر الأعراض المرضية شيوعاً عند الأطفال. قد تكون أحد الأعراض البسيطة المصاحبة لنزلة البرد، وممكن تكون مؤشر لأمراض أخطر في الجهاز التنفسي أو بالأجهزة الأخرى، لأن الكحة بتعتبر عرض لمرض، بمعنى أنه يجب معرفة سبب الكحة قبل إعطاء العلاج المناسب، وذلك عن طريق فحص الطبيب للطفل لاكتشاف سبب الكحة. يعني ما تجينيش ست أو تقول لي أو تبعت لي على السوشيال ميديا تقول لي دكتورة أنا ابني عنده كحة ناشفة، شو أعطيه؟ تمام؟ أو عنده كحة ببلغم، شو أعطيه؟ لهيك تعالوا نشوف شو هي أشهر أسباب الكحة. نزلات البرد والالتهابات شعبية، الربو، الحساسية، الالتهاب الرئوي، التهاب جيوب الأنفية، التهاب الحلق، ارتجاع المريء، ممكن ابتلاع جسم غريب ووصوله للجهاز التنفسي بدل ما يوصل للجهاز الهضمي مثل المكسرات السوداني والفستق وإلخ. ممكن استنشاق المواد والروائح النفاذة مثل الدخان والكلور، السعال الديكي. لهيك لابد إنه أنا أفحص الطفل لحتى أعرف شو السبب اللي هو عامل الكحة. بعض العلاجات المنزلية ممكن استخدامها لعلاج الكحة، لحتى معظم أمياتنا ما تزعل مني وتقول إنه أنت لا خلص ما بدك ترد علينا. في أمور يا جماعة من هون بحكي لكم، في أمور لابد من فحص الطفل، ضروري جدا جدا لمصلحة طفلكم، مش لأنه إحنا معنيين إنه مثلا لا هاتي مثلا على العيادة الخاصة أو كذلك. فإحنا لا، لمصلحة طفلك هو الأفضل الفحص والتشيك على الطفل. شرب السوائل الدافية، الأعشاب الطبيعية، الحليب والعسل بعد سنة، أو ممكن نشربه مية دافية مع نقطتين ليمون وتحركيه بالعسل. طبعا هذا الكلام لبعد السنة. امتى أنا لازم أستشير الطبيب أو إنه أذهب للطبيب؟ في حال لو رفض طفلك الرضيع الرضاعة، في حال كان في قيء متكرر، في حال صار معاه زرقة في الشفاه للطفل، في حال درجة حرارة الطفل بتكون مرتفعة أكثر من 38 درجة، في حال ظهور بلغم أخضر أو بني أو دم عند الكحة، وفي حال صعوبة التنفس. بتمنى حبيباتي أمياتنا المبدعات البطلات إنه يكون الفيديو مفيد لحضراتكم، وإن أعجبكم الفيديو أو إنه استفدتوا منه إنه يا ريت نشيروا لبعض لحتى الكل يستفيد. دمتم بألف خير وصحة وعافية وسلامة، ونسألكم الدعاء، وبسألكم وتمنياتي إنكم كمان تعملوا لايك لهذا الفيديو وغيره من الفيديوهات اللي أنا بنزلها لحضراتكم، وتشيروها لبعض لحتى الكل يستفيد، وأنا أتشجع إني أقدم فيديوهات أكتر وأكتر بخصوص الأطفال وبخصوص الأم المرضعة ومشاكل الرضاعة الطبيعية. مع السلامة.